السلام عليكم ورحمة الله. لقصيدة راس المحنة للشيخ سيدي الخضر بن خلوف رحمه الله، ويقول في القصيدة: هذا برك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني، خبرني يا هذا الراس دير الهمة، باغي نعرف واش تكون في معناك، كان انت سلطان على زمام الأمة، بغوايط وصناجق زاهرين وراك، ولا انت تركي شواش مهل الزدمة، أمير الديوان قسى عليك نفاك، ولا انت طبيب وكنت مولى حكمة، وما داويت الناس دواك راح معاك، ولا انت مولى صنعاء وعندك همة تحكم في صناع الدير كي يهواك، ولا انت نجار الصوال حكم قيومة، ما تقطع في الغابة غير ما يرضاك، ولا انت قزار حدا يدك مسمومة، ما تذبح في الجلبة غير ما واتاك، ولا انت عطار حوايجك مشمومة، مرجان وحنا وروايح ومسواك، ولا انت عطار حوايجك مشمومة، مرجان وحنا وروايح ومسواك، ولا انت حرار على خيوط مرمى تنسج للخودات قفاط نوحياك، ولا انت حداد صنايعي في الخدمة الطوع القاسي في الجمر يسني، هذا برك ولا جيت براني، يا راس المحنة بالله كلمني، خبرني يا هذا الراس ولو مرة، وقول لي واش تكون عيد لي الخبار، كان انت يا مدرس في الجموع الغفرة وتعلم للطلبة في علوم كبار، ولا انت طالب في الجوامع تقرأ تعرف حق الله وما عملت العار، ولا انت فلاح زجات بيك الثمرة وغرست الغلة بالوان في الاشجار، وزرعت الأرض وولات جنة خضرة والقمح على ما ترى للعين صفار، ولا انت يا تاجر مالك التجارة ومنعت الزكاة وما أعطيت عشار، ولا انت دلال اسماصري في الهضرة، ولا انت دلال اسماصري بالهضرة بين البايع والشاري قديت النار، ولا انت صياغ صياغتك مشهورة ذهبك صافي شهدولوه للتعيار، حشمتك باسم الجواد مول القدرة، واللي خلقك يا ذا الراس وخلقني، هذا برك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله جاوبني، ولا انت درت السبيل له للهانة تفتي في سبيل الله نلت الجاه، تقلع ضيق المغبونين واللي عانى وتكسي لي تامرضى عليك الله، فرض عليك الموت ولا بد من فانا، كيما سرت انت نمشو حنا لقضاه، تلقى سعدك زين ان شاء الله بدعانا، بين الحوريات تكون في تنزاه، ولا كانت نفسك ظالمة خوانا، خنت الملح وهنت الجار في معناه، ولا انت يا شاهد زور درت خيانة، عنت الظالم على المظلوم زدت بلاه، درت الدين على الدنيا سباب بلانا، كاد من بخيل بقى المال وراه، ولا مولى ليل وزاد لك مولانا، وصبرت المكتوب الله كيف أعطاه، حدثني يا هذا الراس دير القانا، منك خبر الخير إن شاء الله نرجاه، سلتك بجاه الرسول بنيامينا، واللي خلقك يا ذا الراس وخلقني، هذا برك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله جاوبني، يا ذا الراس الفاني كان كراس مرا بعد الهمة والضفران بسيت عظام، ما كانت مولاتك زايخة مشهورة، يا ذا الراس الفاني كان كراس مرا بعد الهمة والضفران بسيت عظام، ما كانت مولاتك زايخة مشهورة، فنجوع بهمة تعشي على الريام، ما مشطاتك شاو الصوم غير صغيرة، ما هزاتك شي هجرة وريح غرام، ما كانت مولاتك تايها بالنظرة، ما طعنت قلوب الوالعة بسهام، ما دخلت شي بيك عراس كيما نورة، ما شداتك شي بعمايمة تغرام،
ما مدحت في وصاف ها شعارة، ما كتبت في الزين وصاف ها الاقلام، ما ركبت قومان عقاب هات السارة، تبدأ في فرسان الحيف في تنظام، ما ركبت هود الجعلة جمال الصحراء، ما ساقت شحفة بالخيل يوم زحام، هلك حيلي صولوا للعذاب الفخرة، مثل الصور عليها دايرين حزام، أهل السروج القاضي في رجال النعرة، بمكاحل وسكاك النار هم تسني، هذا برك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني، من بعد اللي حدثوا أعطاني قمنا، وانطق لي بطن الله جاوبني، قال أنا اسمي الهاشمي بن نونة، مولى حكمة وقاع الناس تعرفني، جدي من مصر وعاش في قسنطينة، يسمى سيد المختار بن هني، وامي من جبل زاوزا سماوها يامينة، بوها من الاشراف على صلو حسني، جيت مقبل رايح قاصد المدينة، نوصل لقبر الرسول متمني، في جدة راحوا الصحاب وتفارقنا، خرجوا لي ضد الظلام قتلوني، وبقيت مطيش في الأرض العريانة، حتى جاوا أصحاب الخير دفنوني، عاشرت المدرار حساب 60 سنة، حتى وين حمل الواد كركبني، 3 سنين عداد بقيت في يد الهانة، واللي مكتوبة في الراس تلحقني، ماذا قاسى هذا الراس ماذا عانى، نطلب من الله الرحمن يرحمني، هذا وطنك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني. هذا وطنك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني، بعد عذابي 3 سنين في ذي المحنة، حن علي يا ربي دار لي تيسير، ارفض راسي مولا خير دار القمنة، في طوع الله قال ندير فيه الخير، حطوا في صندوق وغاب يا فطانة، مرتو شكتو هي عليه تغير، اداتو العجوزة ما كراك هانا، قالت ليها بنتي واش راهي صير، هذا الراس المرتو اللولى يامينة، يتفكر هادي ما كيف كان صغير، راحت بمحنتها حازنة مكوية، حلفت تخلفها مني ترد الثار، الشيطان اغلبها ودار فيها كية، بالشحنة دارتني من صبال النار، هذا مكتوب الله كيف راد عليا، ونصبت الكانون انا وزوج حجار، مدات سنا والنيران تلهب فيا، وصبرت الهوانة في الضام على الجمار، قاسيت محاين القدرة في دي الدنيا، زادتني دي المخلوقة على الاقدار، ما كان اللي يسلكني ودار مزية، حتى راجلها ما جلب لي شخبار، انساني حتى هو وسلم فيا، وصبرت على الهم نهار بعد نهار، هذه هي القصة يا عشير الدنيا، ميت قاسي في الدنيا عذاب النار، من بعد النار اللي ما قضت عليا، وما طاقت تقلب عظام الشقي الغبار، ما صابت في التالي واش تعمل بيا، وتلاقيت اليوم معاك كيراد الله، استرني يا بن مرزوق ودفني، هذه قصة هذا الراس يا أهل الله، خذوها وحفظوا كلامها مني، شوفوا البنادم من العز ها كيفاه، ولا كيما كان يكون نهاية وفاني، سيدي الأخضر خلى ذي الحكاية مثلا، تحفى في فن الخيال تعجبني، جاب حرير الدودة ودار منه حلة، وهداها البن المختار بنهني، وانا زدت لها برضاه كم من وصلة، والله يجعل مولاها يسامحني، واش نزيد انا يا علاء سل النحلة، غير حلاوة جات علاه وفني، سيدي الأخضر بالنخلوف دار الحلة، نظمها بكلام رزين ومعاني، واختمها بصلاة على إمام الرسلة، صلى الله عليه 2000 بالمثني، أرحم يا ربي مداح رسول الله، وارحم بن مرزوق معاه وارحمني، هذا وطنك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني، تمت درقص
قصة كما يتم الكون. سيدي لهمو ربي باه نظم لينا هاد القصة، خلاها لنا في الصون، سداها بخيوط حرير ونسجلينا. نسجم رمى واعمل فيه كل فنون، واللي يعرف مغزاها ويفك المعنى يلقى فيها حكمة داخل المضمون. معنتها هذه الدنيا تزول وتفنى، وما يبقى غير الخلاق في ذي الكون. قصة راس بنادم غير قاف ومعنى، جات لسيدي فكرة كلامها موزون. وانا ولد الحمد يعطيت هذا البنة، طامع نلقى في الحاجة الحبيب العون. هو شيخي وانا لقيت فيه الظنة، واعطاني سر التنظيم في الملحون. برضاية الشياخ النال ما نتمنى، ونرجى في مول الحلا يكافيني. هذا وطنك ولا جيت براني، يا راس المحنة لله كلمني. تمت وعمت بالخير والحمد لله، وأهديها إلى جميع المتتبعين وحبابنا داخل المغرب وخارج المغرب، والناس اللي راهم في الغربة. والسلام عليكم ورحمة الله.